السلام عليكم الخوت. اليوم جبت لكم طريقة مضمونة 100% لربح بطاقات جوجل بلاي وجواهر فري فاير مع التطبيق المشهور رويال فيشينغ والتطبيق ابي كلونر اللي هو تطبيق تهكير التطبيقات. اليوم سنهاك تطبيق رويال فيشينغ. لنبدأ الفيديو على بركة الله بالتطبيق رويال فيشينغ. هذا التطبيق صادق 100%. والتطبيق الثاني ابي كلونر اللي هو التطبيق يعطيك النسخة ديال التطبيق مهكرة. نجرب. هذا التطبيق يا أخواني صادق 100% لصيد السمك وحصول على سنت ثم تصريفها. هذه النسخة الأصلية. كما تنظروا هذا الكود الإحالة الخاص بي، واقتربت من $100 لكي أحصل على $100 في الباي بال وكارد جوجل بلاي. نبدأ التهكير على بركة الله. ندخل للتطبيق أبي كلونر. ونبحث على تطبيق رويال فيشينغ. ها هو. نضغط نبحث على اوبسيون، ثم نبحث على موديفي دي اندرويد. حتى انا ديجا مساعلة ملي نتا تجي تقلب بحال هكا غتوريك هكا موديفي دي اندرويد. اوكي خرج. غتضغط على علامة صحيح وجاري التهكير. انظر يا اخواني، سوف يصبح لدينا الكثير من الدولارات في باي بال وكارد جوجل بلاي. انه جاري التهكير معنا. سوف اترك لكم الرابط في الوصف، وايضا تطبيق رويال فيشينغ ايضا هو في الوصف. ولا تنسى اشتراكك بالقناة كي يوصلك الجديد. لقد تهكر معنا التطبيق. نضغط انستالي. وانظر يا اخواني، التطبيق جاري التهكير. هذه الطريقة للتهكير هذا التطبيق. والتطبيق صادق 100% في النسخة الأصلية. إن جمعت $100 تصلك بعد 7 أيام، ولكن فيها العذاب شوية خوت، حيت ملي كتوصل لك $600 كيبداو يعطوك ب0.01 وانت خاصك بزاف ديال الوقت. لهذا جبنا لكم طريقة التهكير. انظروا، نضغط على اوفغير.
انظر، لقد تهاكر معنا التطبيق. لقد تهاكر معنا التطبيق. لقد تهاكر معنا التطبيق، وفي الحين يعطيك اثنان تطبيقين، والتطبيق الأصلي التطبيق الأصلي اللي هو التطبيق الأصلي الذي هاكرناه، والتطبيق الثاني اللي هو المهاكر. هذا التطبيق المهاكر، وهذا التطبيق أصلي. كان معكم أخوكم يوسف في فيديو جديد. لا تنسى اشتراكك بالقناة لكي يوصلك الجديد. شكرا.